اليوم البرنابيو غادي يكون شاعل. ريال مدريد في مواجهة قوية قدام ريال بيتيس، ماتش ماشي سهل، وثلاثة النقاط بالنسبة لريال مدريد حياة او موت. ريال باغي الرباح باش يبقى ضاغط على الصدارة، ولكن الملكي دخل الماتش بغيابات مهمة بسبب الاصابات. شي لاعبين اساسيين ما غاديش يكونوا حاضرين، واولهم نجم الفريق كيليان مبابي اللي هو الهداف والمنقذ في كاع الماتشات، وكذلك هويسن بسبب الاصابة، وهذا غادي يفرض تغييرات كبيرة في التشكيلة والخطه. يعني خسارة الريال اليوم غادي تغرقوا ديال بصح، وعنده ماتش الجاي مع اتليتيكو مدريد، يعني المصائب لا تاتي فرادى. ومن جهة اخرى ريال بيتيس جاي بلا خوف، خصم عنيد ودائما كيعرف كيفاش يعقد الامور على الكبار. الجمهور واجد، الضغط كبير، غلطه وحده تقدر تكلف الماتش، ولحظة وحده تقدر تغير كل شيء. وانتوما شنو الراي ديالكم؟ واش الريال في هذا الماتش غادي تربح بلا كيليان مبابي؟